رجب يسميه العلماء شهر الغراس لرمضان. شهر رجب شهر الغراس لرمضان، الاستعداد لرمضان وتهيئة القلب من الآثام والتعود على الطاعات وبدء المصادقة، أن تصادق القرآن وتبدأ في أوراد وتقوم الليل وتهيئ نفسك حتى إذا أتى رمضان يكون الإيمان قد بلغ مستوى من الشحن جميل. لذلك هذا هو البداية. ثانيا رجب شهر حرام. الله أمرنا في هذا الشهر بعبادة جليلة، ما هي؟ نحج؟ ما في حج. ناخذ عمرة؟ بعضهم ياخذ عمرة، ما ثبت ذلك عنه صلى الله عليه وسلم أنها سنة، أنها في رجب سنة. هل نحتفل بالإسراء والمعراج؟ الصحيح أنه لا يصح ولا يصدق تأريخا أن المعراج والإسراء والمعراج أنها أصلا مناسبة يحتفل بها، فكيف عاد التتبع لها في 27 أو غيره؟ هل نصلي في رجب صلاة الرغائب؟ غير صحيح. في صلاة التسابيح؟ غير صحيح. هذه كلها بدع. قال الله فقط، قال فلا تظلموا فيهن أنفسكم، لا تدنس نفسك بالآثام. معنى ذلك أن الذنوب في رجب أعظم عند الله خطرا على دينك من شهر جمادى وغيرها، فلا تظلم نفسك فيه.